كم مرة يا ماما قلتلك تعاملوني على إني عايشة معاكم، مش واحدة ملهاش رأي ولا كأني موجودة. خلصت حواري مع ماما، وكالعادة مفيش حاجة اتغيرت، كل حاجة زي ما هي. رجعت على الأوضة وهي ملجئي الوحيد في هروبي من الواقع اللي عايشة فيه. قعدت على سرير، حطيت الهيدفون في وداني وبدأت أسمع مزيكتي اللي بحبها. وفجأة شفته قدامي. ده ده رجع تاني، واقف قدامي مش بيتحرك، ثابت ونظراته كلها غضب. رجع عشان ينتقم. غمضت عيني من الخوف وفتحتها من تاني. كان كل شيء اختفى. انا مرعوبة، كنت فاكرة ان كل شيء اختفى، بس للأسف انا طلعت غلط. قاعدة على السرير وبرجع بالذاكرة، وبدأت افتكر كل حاجة حصلت لي لحد دلوقتي. انا عايشة مع امي وابويا واخواتي، بس انا عايشة معاهم بجسمي بس. ما بحتكش بحد، ما بتكلمش مع حد، ما بخرجش، ما بصاحبش حد. عايشة وحيدة، ماليش حد ولا ليا صحاب. مش عارفة ايه السبب، بس حاسة بسعادة لما بكون لوحدي، برتاح جدا. بس هل الموضوع هيستمر على كده؟ اكيد لا. الوضع اختلف تماما لما بدأت اوهم نفسي بوجود اشخاص وهمية، وان هم قاعدين معايا. كنت بخلق اشخاص خيالية بتكون معايا وبتكلم معاهم، وكأنهم ناس حقيقيين. بقدر اتحكم فيهم بعقل كويس جدا. يعني مثلا شخصية البنت الصغيرة اللي كنت معتبرها بنتي، كنت بقدر اخليها تعيط وتضحك في الوقت اللي انا عاوزاه، زيها زي اي شخصية تانية كنت بخلقها. كنت بقدر اخليهم يظهروا ويختفوا في الاوقات اللي بكون محتاجة ليهم فيها. عايشة حياة سعيدة مع الاشخاص دي، لانهم ما بيكذبوش. مفيش حد فيهم بيزعلني، بالعكس، كانوا بيخلوني افرح. ولو زعلانة كانوا كلهم بنات، ما كانش في ولد فيهم، كانوا بنات بس. جه وقت عليا بدأت أزهق من حياتي ومن الشخصيات الموجودة في حياتي. حاسة بحاجة ناقصاني، في شيء ناقص جوايا. كنت بعيط بالساعات في أوضتي، لأني مش عارفة ايه الحاجة اللي جوايا ناقصة. وفجأة في يوم كنت قاعدة بعيط في أوضتي كالعادة، ظهر لي شخص قدامي كان بيطبطب عليا. أنا اتفزعت من مكاني، لأنه كان ولد، كان شاب في حدود العشرينات وشكله حلو جدا. كان قاعد جنبي وشكله كان متضايق. أنا كنت مرعوبة منه، بس لما بدأ يتكلم معايا وقال لي إن اسمه نائل، وإنه زعلان على زعلي، وإنه موجود في حياتي عشان أنا وبس، بدأت أطمن شوية ليه. بس بعد فترة قصيرة جدا حبيته. أيوة أنا حبيته. كان بيعوضنا عن كل شيء. ما كنتش بعيط نهائي، كنت سعيدة. حتى أهلي استغربوا من اللي بقيت فيه. الوضع ما استمرش كتير، وأهلي بدأوا يسمعوني وأنا بتكلم لوحدي في أوضتي، وبدأوا يحسوا إني مش طبيعية. عشان كده قرروا إنهم يعالجوني نفسيا. بس أنا مش مريضة. أيوة أنا مش مريضة. ورفضت إني أتعالج، وفضلت كده فترة. بس أنا لسه فاكرة اليوم اللي غير كل حاجة في حياتي. كنت نايمة وقمت من النوم على صوت خربشة في الأوضة. لما بصيت لقيته نائل، كان ماسك آلة حادة وبيحفر فيها في الأرض. مش فاهمة ليه حاولت أكلمه، بس هو ما تكلمش معايا. هو بصلي، عينه كانت بتلمع ووشه بقى مخيف، وكان مبتسم مش عارفة ليه. ورجع يكمل حفر تاني في الأرض. بيحفر بسرعة قوي، مش قادرة أتحكم فيه. بحاول اخليه يختفي بس ما كانش بيختفي. كان مستمر في الحفر، وفضل يحفر اكتر من ربع ساعة، لحد ما لقيته وقف عن الحفر وقعد مبتسم وبيبصلي بنظراته المريبة. نزلت من على السرير وشفت الحفرة كانت عميقة جدا، كانت مظلمة. حاولت استكشف عمقها. مسكت كشاف صغير وشغلته ووقعته فيها. بس لما وقع في الحفرة ظهر فيها مخلوق بشع، كان بيزحف وبيحاول يخرج من الحفرة. رجعت على السرير تاني وانا مرعوب، مش قادرة اعمل اي حاجة. اكيد كل اللي بيحصل ده وهم ومش حقيقة. اكيد ده وهم، اكيد. فجأة ظهرت ايد المخلوق وهي خارجة من الحفرة، بتحاول تخرج منها. ونائل قعد على الأرض مبتسم وفرحان للي بيحصل. المخلوق خرج من الحفرة. كان ضخم جدا، كان في جسم تمساح كبير وجلده أشبه بالتمساح، بس راسه كانت سودة ومليانة شعر أسود، وعينه كانت حمرا دم وبتلمع. المخلوق بيتحرك في الأوضة، وأنا على سريري خايفة، خايفة أتحرك أو أصدر أي صوت.
وفجأة المخلوق بص لي وبدأ يتحرك ناحيتي بسرعة كبيرة، وأنا بصرخ بصوت عالي ونائل يضحك بصوت أعلى. وفجأة كل شيء اختفى مع دخول بابا الأوضة، وفتح النور وبيقولي في ايه، وأنا منهارة من العياط وجسمي بيرتعش وبيتنفض من الخوف. كنت في حالة سيئة جدا من الرعب. كذبت على أهلي وقلت لهم إن كنت بحلم وشفت كابوس، عشان كده اتفزعت منه. كنت فاكرة إن الموضوع هيخلص لحد هنا، بس للأسف الموضوع استمر لتاني يوم. كنت في أوضتي فاتحة اللاب، وفجأة النور قطع، بس ضوء اللاب كان مخليني أقدر أشوفه. كان واقف قدامي ومبتسم بنفس ضحكته المرعبة وشكله اللي اتبدل تماما وبقى شكله مخيف. كان واقف قدامي وكان بيشاورلي ان انزل الحفرة اللي ظهرت فجأة مرة تانية. حاولت اصرخ بس صوتي ما كانش بيطلع، كان نفسي مكتوم وما كنتش قادرة اخد نفسي. كل ما احاول اخرج صوتي كنت بتخانق اكتر. فجأة حسيت بحاجة بتخرج من الحفرة، كان هو نفس المخلوق. ضوء اللاب كان موضح شوية حاجات في الضلمة، مفيش قدامي اي حلول. غمضت عيني وحطيت ايدي على وداني، مش عايزة اشوف المنظر. انا قدامي لحظات وهينتهي بيا الامر ان هتقتل على ايد مخلوق غريب. مش قادرة احدد هو ايه. ده سمع دقات قلبي اللي بتزيد من الخوف والادرينالين. فجأة كل شيء سكت، الصمت مسيطر على الوضع. خايفة افتح عيني وفي نفس الوقت عندي فضول كبير افتحها. وفتحت عيني لقيت نفسي في مكان ضلمة جدا. الهوا كان ساقع، بحاول ألمس أي حاجة جنبي بس كنت بلمس حاجات صلبة. كانت جدران، أنا شايفة ضوء فوقيا، كان ضوء صغير قوي. أنا جوه الحفرة، أيوة أنا جوه الحفرة. حاسة بحركة ورايا، خايفة أتلفت وأبص، بس المرة دي عرفت أصرخ، كنت قادرة أصرخ. وفقدت الوعي من شدة المجهود اللي بذلته من السرير. ولما فقت لقيت نفسي على سرير وحواليا أمي وأبويا. وكانت أمي بتعيط وبتقولي ليه يا بنتي، ليه عاوزة تموتي وتسيبينا، عايزة تموتي ليه وتسيبينا. بصيت على جسمي كان تقريبا كله جروح عميقة. عرفت انهم دخلوا اوضتي لقوني واقعة على الارض فاقدة الوعي وفي ايدي آلة حادة وجسمي كله غرقان في الدم. امي كانت بتبكي وبتقولي اتعالجي بقى حرام عليكي. انا حضنتها وقلت لها ايوه يا ماما، انا عاوزة اتعالج. اكتشفت ان كنت مريضة بمرض اسمه الفاصم، وهو اللي كان بيخليني اتخيل واوهم نفسي واشوف اشخاص مش حقيقية وابتكر احداث ما حصلتش. رحت للدكتورة وبدون ذكر اسماء كانت بتتابعني في كل الاوقات، كانت بتكلمني في كل وقت سواء في التليفون او على الواتس، ده غير الجلسات اللي كنت باخدها معاها. وحسيت بتغيير كبير، قدرت اتعامل مع الناس وقدرت اكون صداقات وقدرت انسى الماضي. انسانة تانية خالص، انسانة كانت مدفونة جوايا وجه الوقت ان اخرجها. ومن وقتها نائل اختفى من حياتي وما بقتش اشوفه، وكل اللي كنت بتخيله اختفى. لحد النهاردة ما كنتش متخيلة ان اشوفه تاني. كان شكله راجع ينتقم مني لاني نسيته. بس هل انا رجعت مجنونة تاني ولا لا؟ بس اكيد ده ملوش علاقة بالجنون. اكيد نائل ده حاجة اكبر مني، ممكن يكون عايش بجد معايا مش مجرد وهم، لان ما كنتش بقدر اتحكم فيه. ولما خفيت واتعالجت كنت فاكرة انه اختفى، بس للأسف كان مجرد وقت ورجع تاني. بس من وقتها هو بيظهر لي في اوضتي ثابت ما بيتحركش، بيفضل كده دقايق وبيختفي. اتعودت على وجوده في حياتي، بس انا خايفة الامر يتطور من تاني ويرجع يحصل فيا زي الاول. بعد ما سمعتوا القصة حابة اوضح لكم ان القصة حقيقية وفي دلائل عليها، بس مش هنقدر ننزلها لانها ممكن تأذي صاحبتها. وبكده خلصت حكايتنا النهاردة. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها. مع كل احبابكم واصحابكم، كان معكم زيزي. استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، والى اللقاء.